رانا من قلب افتتاح مهرجان الوجدان، ويلا معايا نسقسيو الناس على الراي تاعهم في هذا الافتتاح. حاجة شابة، استمتعنا بنا بالأطفال تاعنا. ما شاء الله. والحمد لله رانا bien. ما شاء الله ومرحبا بكم. جاني شباب بزاف بزاف بزاف. ما شاء الله، الله يحفظكم. وانتم تاني شي اللي ديروا دير les gestes على وجدانها. وجدانها. صحيت صاحبي، مرحبا بكم عندنا في تلمسان، صاينا وليد تلمساني في مرسى بن مهيدي مارينا لاند. الطنبوله راهي جايه، غادي انا نهضر ماشي انت. صح، روح. روح، انا غادي نوصل لكم طنبوله اللي ماذا بينا كاع تشاركوا فيها. حنين، قول لي الراي تاعك في الافتتاح تاع مهرجان الوجدان. بزاف شباب. بزاف شباب، عجبك؟ آه، عجبني بزاف. قولي لي est-ce que ذقتي الوجدان؟ ايوا، ذقتها. واش رايك فيها؟ شابة بزاف. كان الشرف لي اني نشارك في هذه الطبعه الاولى اللي كانت جد جد رائعه. راني فرحان بزاف، جمهور تلمسان هايل رائع، شفنا تجاوب العائلات، شفنا بزاف اللي راحوا حضروا le cook show مع الشيف تاعنا هاجر، كان بزاف هايل وتذوقنا بزاف حاجات تاع منتوجات الوجدان اللي بنينا بزاف وغنيه عن التعريف. شكرا للوجدان على هذا البرنامج الرائع، نزيدوا نولوا ان شاء الله. انا حاجه اللي عجبتني اولا نقولها، جابوا لنا مطبخ spécial هنا تاع الوجدان، مطبخ متواجد، ذقناه وكلوا كامل الناس اللي كانت متواجده هنا، حاجه رائعه بزاف، magnifique. دوكا انا ما كنتش ناكلها déjà من قبل، ما كنتش متعرف عليها، بصح هذا الترويج في موسم اصطياف سمح لنا باش نكتشفوا هذا الذوق الاكثر من الرائع. هذا ذوق زعما ما تفتخروا به، تاكله à l'aise بالبندقه، عرفونا به، وراه هو كما يقول لك حاجه عالميه، حاجه عالميه نفتخر بها international ونفتخر بها نحن كجزائريين. بارك الله فيك اخي العزيز والله ينورك ان شاء الله. الله يبارك فيك، شكرا. تحيه خاصه لخويا الطاهر اللي كان معنا. تحياتنا. شكرا.